تكريم la première fois في الجزائر، مرأة تكرم في ال football. وراهي هذيك المرأة اللي تكرمت، وراهي joueuse تاع football، وراهي راهم ياكلوا، والله ما على بالهم كاع بكاع بدات، ils s'en foutent. صحتكم. ها كاش ما نسربي لكم ولا حاجه، واحد خصو مايونيز نجيب له، ما كاش مشكل. C'est la première fois نشوف joueuse algérienne تكرم، c'est un grand plaisir. كاش واحد منكم شاف ماتش تاع نساء؟ شكون شاف ماتش تاع نساء؟ انا jamais شفت ماتش تاع نساء، mais j'imagine. هيا فتيحه، passe-moi ال ballon، هيا حنونه، بالك درك نتنجفك، اي ما كاسيتيني، هيا casse-toi connasse. هكذا يلعبوا البالون. هيا هيا les filles، la défense، ما نقدرش نجري، راني بالكرش. حنونه فاطمه، attention، راني بال brushing. لا لا، نقصر انا. لو كان نشوف، لو كان les matchs تاع نسا كل يوم نشوف les matchs. اي ما وفتيحة، passe ال ballon، ما راكي شابة، passer الاخرى. Non mais c'est un plaisir، تحية المرأة الجزائرية. Mais entre parenthèses، انا ce qui me désole، حاجة تغيظني، c'est que في الجزائر كاين y a trop de violence في ال football. نضربوا chaque fois يكون un derby، يضربوا بلي l'USMA، l'MCA، CRB، الحراش، JSK. Normalement حنا كاع كيف كيف، le même pays، le même football. Normalement نشجعوا كاع الفرق وما يكونش بيننا الحقد والتوسويس. صفقوا، normalement ما تقدروش parce que راكم بالفراشات. ما لازمش. Par exemple انا نحب كاع les équipes تاع الجزائر، bien sûr la meilleure équipe هي JSK. اخ، قالوا JSK. اي ما اخ. ركسنا. صعب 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 صعب. شنو؟ تاك صير خديمك غير تاع غير الردمه. وشنو؟ لا، خرج JSK بر القبايل برك équipe. Parce que عندنا رئيس لا يموت وعندنا les titres بزاف، donc meilleure équipe. مصطيفيه مش équipe. شوف شوف، وراهم مصطيفيه، راهم ياكلوا، والله واحد ما يقول غير. راهم مصطيفيه. غير ما راح هزت ايدها ها. ها كاين واحد. ها مصطيفيه. ها واحد. ها مشوية، راهم شويه. راهم شويه. شويه والله. اسمع خالد، اسمع. يحفظك من العين هذيك مرة زينة. زيد زيد زيد. هيا اسمح لي صاي. ها مشويه، ها مصطيفيه، ناس وهرن، وراهم وهرن، وراي المولوديه تاع وهرن، تاع l'USMA تاع وهرن، من راهي؟ USMA تاع وهران. تاع لازمو لازمو. لازمو، وراه واسمو، وراهم تاع المولوديه. ما كاش. Équipe تاع قلت لك القبائل كاع c'est les meilleurs في ال football غالب.